جينا نناديو ونبكيو، الاولى ربي والزوجات مع راحوا لنا 12 و 13 واحد راحوا لنا في البحر، ملي راحوا ما بوناش من le 2 جونفي لليوم عليك ما بانوش، بانوا ثلاثة. يا جماعة يا خوتي، الله الله يا اصحاب البحر عاونونا لوجه ربي، واش ما عندي ما نقول، رانا مغبونين. يا ودي تشوفوا يما خلاص راهي طايحة فراش، خلاص ما نجمناش، لا غالب. وين يقولوا لي نروح راني نروح. البارح ولا غير الليل كامل وانا في الجزائر، ام منا ام منا ام لقاوهم، هما ما طاونا حتى صحيح. بينونا يا خوتي، لا لقيتوهم قولوا لنا، لا ما بانوش قولوا لنا وعاونونا. هذو ثلاثة اللي لقاوهم، قال لك لقاوهم بابور كبير، لقاوهم بعد 60 كيلو، دخلوا la marine جابوهم. صاحبنا راح للسبيطار، هدر مع اللي راهم في السبيطار، حكاو له، قالوا له احنا كنا في البحر، ناض علينا البحر، خلصنا l'essence، ni ماكله ni والو، هاك فاهم. قال كل واحد بدا يرمي روحه، واحد كل واحد وكيفاه.